اليوم اجى على بالي خفيف التمر، طبعا من اكثر العصرونيات المحببة عندنا بالعراق. وسألت عمنا ChatGPT قال لي اصلها جنوبي. هو حلا سهل بسيط كلش، يفرح الصغار ويكرم الخطار. وهنا سويت مقدار كيلو، قلاص زيت وقالب زبدة وكيلو طحين ونص قلاص من الحليب البودر وملعقة خميرة وملعقة هيل، ونفتهم كل الزين لحد ما هيك يصير مثل الرمل. وبهاي المرحلة حاولوا يعني كل الزين تفتفتونه. ومن بعد ما تكوم عندي كل الزين بديت أعجن بيه بإضافة شوية ماي أو حليب سائل، وألم العجينة وتصير جاهزة. هنا أنا همين حضرت التمرية وأبدي بالتشكيل. طبعا خفيف التمر أكلات جداتنا القدماء، يعني أبد لا تتقيدون بالشكليات والرسميات اللي لازم تكون مثالية القطعة، فشكلوها مثل ما تحبون. هنا أنا طبعا مسحتهن ببيض ورشيت شوي سمسم حسب الرغبة، وها هي والله صار جاهز. شوفوا لي جماله ما شاء الله. يتقدم ويا الشاي أو الحليب والشاي، أنا أحبه يعني، أو القهوة. وهذا خفيف التمر الجنوبي، وألفين عافية علينا وعليكم.